كان يا ما كان في قرية صغيرة كان يعيش فيها عجوز حكيم، وكان لديه صديق جيد ومعروف عنه أنه حكيم لحسن الحظ أو ربما لسوء الحظ. كان لديه أيضا زوجة شابة جميلة، وكان الرجل العجوز وزوجته الشابة قد أنجبا ابنا. أحب الرجل ابنه كثيرا. في أحدى الأيام ظن العجوز أنه لا يمكن الوثوق بزوجته الشابة الجميلة، وقال: عندما أموت أنا متأكد من أنها ستتزوج من رجل آخر، وسيهدران معا الثروة التي عملت بجد من أجلها، ولن يتبقى لابني شيء يرثه من والدته. لذا سأفعل شيئا لضمان ميراث لابني المستحق، سأدفن ثروتي لحمايتها له. ثم دعا خادمه المخلص، وأخذوا معا كل الثروة وذهبوا إلى أعماق الغابة ودفنوها. وقال: عزيزي الخادم، أعلم أنك مخلص. بعد أن أموت يجب أن تعطي هذا الكنز لابني، واحتفظ بهذا السر حتى ذلك الحين. عندما تعطيه الكنز انصحه باستخدامه بحكمة وسخاء. لم يمض وقت طويل توفي الرجل العجوز. بعد عدة سنوات أكمل ابنه تعليمه وعاد إلى المنزل ليأخذ مكانه كرئيس للأسرة. قالت والدته: أن ابني رجل مشبوه، لقد قام والدك بإخفاء ثروته. أنا متأكد من أن خادمه المخلص يعرف مكانها. يجب أن تطلب منه أن يريك ميراثك، ثم يمكنك الزواج وإعالة جميع أفراد الأسرة. فذهب الابن إلى الخادم وسأله إذا كان يعرف أين أخفى والده ثروته، فأخبره الخادم أن الكنز مدفون في الغابة، وأنه هو الوحيد الذي يعرف المكان المحدد. ثم كلاهما أخذوا سلة ومجرفة إلى الغابة. عندما وصلوا إلى المكان الذي دفن فيه الكنز، فجأة أصبح الخادم منتفخا بمدى أهميته، على الرغم من أنه كان مجرد خادم كانت لديه القدرة على أن يكون الوحيد الذي يعرف السر. فأصابه الغرور وظن أنه أفضل من الشمس، فقال: يا ابن الجارية، كيف ترث الكنز من الأب الصابر؟ لم يرد على الخادم الذي عانى من إساءة معاملته له، رغم أن ذلك حيره. بعد وقت قصير عادوا إلى المنزل خالي الوفاض، وتكرر هذا السلوك الغريب مرتين أخريين، حيث كان الابن يعتقد أن الميراث في المنزل، ويبدو أن الخادم على استعداد لكشف سر الكنز. ولكن عندما ذهبنا إلى الغابة حاملين السلة والمجرفة كان الأمر كذلك، ولم يعد راغبا ومستعدا، وبدأ يتساءل لماذا يغير رأيه في كل مرة. قرر أن يأخذ هذا اللغز إلى صديق والده القديم الحكيم. ذهب إليه ووصف له ماذا حدث. قال الرجل الحكيم: اذهب مرة أخرى مع الخادم إلى الغابة، ولاحظ حيث يقف عندما يسيء إليك، وهو ما سيفعله بالتأكيد. ثم أرسله بعيدا قائلا: إنه ليس لديه الحق في التحدث معه بهذه الطريقة، اتركني، ثم احفر الأرض في تلك البقعة بالذات وستجد ميراثك. الخادم رجل ضعيف، لذلك عندما يقترب من القليل من قوته الصغيرة يحولها إلى إساءة. اتبع الابن هذه النصيحة بكل تأكيد،
حتى وجد الكنز المدفون. وكما كان والده يأمل أن يستخدم الثروة بسخاء لصالح الكثيرين. كما ترى في الحياة وفي حياتك، هذه القصة كمثال، وسنستعرض لكم 7 أنواع من الأشخاص لا يجب أن تثق بهم أبداً. الآن أصبح بعض الأشخاص خبراء في التحليق تحت الرادار، ولا نرى الضرر منهم إلا بعد ذلك عندما يفوت الأوان وتتفاقم المشكلة إلى نقطة لا عودة. بمجرد حدوث ذلك نغضب من الشخص الآخر، لكننا نغضب أكثر من أنفسنا لأننا لم نلاحظ العلامات عاجلاً. الثقة هي أساس أي علاقة، سواء بين الأصدقاء أو الشركاء أو زملاء العمل. إذا كان هذا الأساس ضعيفاً فسوف تنهار العلاقة في النهاية. يستغرق الأمر أيضاً الكثير من الوقت والجهد لإعادة بناء الثقة التي تم كسرها، وفي بعض الأحيان قد لا تتمكن من إنقاذ العلاقة. يمكنك تجنب السير في هذا المسار مرة أخرى إذا كنت تراقب الأنواع التالية من الأشخاص، واحتفظ بهم على مسافة فقط. رقم 1: الأشخاص المتقلبون الذين تتغير حالتهم المزاجية مع تغير الطقس، لا يشكلون أصدقاء أو شركاء مستقرين وموثوقين. إذا كانت حالتهم العاطفية تتقلب كثيراً، فمن المحتمل أن يقدموا لك الوعود وفي اليوم التالي يسحبوها. لا يمكنهم التأكد من قراراتهم، ويتأثرون بسهولة بالآراء والقيل والقال. هذا لا يعني أنه لا يسمح للناس بتغيير رأيهم، ولكن هذا النوع من الأشخاص لديه نمط ثابت جدا من التراجع عن كلمته، وهذا يجعل من الصعب الثقة بهم أو بناء علاقة مستقرة معهم. رقم 2: الأشخاص اللطفاء للغاية. بعض الناس جذابون وساحرون بطبيعتهم، ثم هناك أولئك الذين يتصرفون بلطف شديد، في حين أنهم في الواقع ليسوا جميلين إلى هذا الحد. وفي أغلب الأحيان يريدون شيئا منك فقط. نادرا ما ينفتح هؤلاء الأشخاص على أنفسهم، ويقضون معظم وقتهم في طرح الكثير من الأسئلة الشخصية. من الواضح أن بعض الأشخاص لديهم فضول بطبيعتهم، لكنك ستعرف الفرق عندما يكون هناك شخص ما يحاول التعرف عليك، مقابل عندما يبحث شخص ما فقط عن استخراج المعلومات. من الجيد أيضاً أن تكون حذراً من الشخص الذي عادة ما يكون لئيماً، لكنه فجأة يصبح لطيفاً معك، وعادة ما يكونون غير مهذبين مع الآخرين، ولكنهم لطيفون معك بشكل خاص. فهذا ينبغي أن يكون بالتأكيد رفع بعض الأعلام الحمراء أيضاً. رقم 3: الأشخاص الذين يفتقرون إلى التعاطف. التعاطف هو القدرة على الفهم الحقيقي لما يشعر به الآخرون والتعاطف معهم، وهذا يجعلك مستمعاً رائعاً وشخصاً يعرف دائماً الشيء الصحيح الذي يجب قوله. في المقابل، فإن أولئك الذين يفتقرون إلى التعاطف سوف يتجنبون أي سيناريو، حيث يبدو أنهم مضطرون إلى تقديم الدعم العاطفي لشخص ما. إنهم بدلاً من ذلك يتصرفون بطرق ضارة ومؤذية، مما يترك الإزعاج والفوضى في أعقابهم. والأسوأ من ذلك أنه من غير المرجح أن يدرك هؤلاء الأشخاص الأذى الذي يسببونه منذ أن فعلوا ذلك. يرون الأشياء فقط من وجهة نظرهم الخاصة. لا يمكنك الوثوق بالأشخاص الذين لا يفهمون عواقب أفعالهم، لذا من الأفضل
تجنبهم كلما أمكن ذلك. رقم 4: الأشخاص الذين لديهم قدرة تنافسية مفرطة. المنافسة يمكن أن تكون شيئاً صحياً يمكنك التعلم منه وتحدي نفسك لتكون أفضل، لكن هذا لا يحتاج إلى أن يمتد إلى كل مجال من مجالات حياتك. بعض الناس يجعلون كل شيء بمثابة مسابقة. إذا حصلت على زيادة فقد حصلوا على زيادة كبيرة أيضاً. إذا كنت قد خطبت للتو فهم فجأة على وشك الزواج. إذا ركضت ميلاً واحداً اليوم فمن المؤكد أنهم ركضوا أميال. يمكنك الحصول على ما أقوله. إنهم يحاولون دائماً التفوق عليك، وهذا ينبع من الغيرة أو عدم الأمان أو كلاهما. سيحاول هؤلاء الأشخاص دائماً التقليل من إنجازاتك، وغالباً ما يثيرون مشاعر القلق أو عدم الكفاءة أو الضيق. ينتهي بك الأمر إلى الشك في نفسك أو الشعور وكأنك لا ترقى إلى المستوى المطلوب. رقم 5: الأشخاص الذين يريدون السيطرة على كل شيء. الشخص الذي يحاول باستمرار السيطرة على كل موقف هو علامة حمراء. غالباً ما يرغب الأشخاص مثل هؤلاء في تولي المسؤولية من خلال ممارسة بعض ألعاب القوة للحصول على اليد العليا. قد يتحدثون معك لفهم نقاط ضعفك ومحفزاتك العاطفية حتى يتمكنوا من استخدامها ضدك. اهتمامهم أقل بحياتك وأكثر بنواقصك وتجاربك السلبية. لأن الأشخاص المسيطرين لا يهتمون ببناء العلاقات، فإن الحياة هي لعبة شطرنج بالنسبة لهم، ويشعرون أنهم إذا لم يضعوا استراتيجيات في كل دقيقة فإنهم يخسرون. مثل هؤلاء الأشخاص أنانيون للغاية لدرجة أنهم لا يستحقون الثقة. رقم 6: الأشخاص الذين يلعبون دور الضحية دائما. يبدو أن بعض الأشخاص دائما ما يعانون من سوء الحظ، لكن نصفهم سيستمر في المثابرة، بينما النصف الآخر سيجلس ويتذمر من الأوراق التي تم توزيعها عليهم. ومن السهل أن تشعر بالسوء تجاه هؤلاء الأشخاص، ولكن عليك أن تحترس من الضحايا الأبديين. يشعر هؤلاء الأشخاص بأن العالم يتآمر ضدهم، ولا يرون أي خطأ في أنفسهم أبداً، ولا يعترفون حتى بأخطائهم. كل ما يفعلونه هو إلقاء اللوم على الآخرين وجعلهم يشعرون بالذنب. رقم 7: الأشخاص الذين يخبرونك بأسرار الآخرين. إذا كنت تعرف شخصاً يخبرك بأسرار الآخرين بانتظام، فهناك احتمال كبير أنه يخبر الآخرين بأسرارك أيضاً. وإذا طلبوا منك عدم قول أي شيء، يمكنك أن تضمن أنهم يطلبون الشيء نفسه من الآخرين أيضاً. هؤلاء الأشخاص ليس لديهم مفهوم الولاء، ولا يهتمون بالسرية. إنهم لا يمانعون في الكشف عن سر أو نشر معلومة مثيرة، حتى لو كانوا يعلمون أنها قد تسبب ذلك الاحتكاك بين الناس الذين هم على علاقة جيدة. هل سبق وأن وثقت بشخص لا ينبغي أن تثق به؟ أو هل تعرضت للخيانة من شخص قريب منك؟